كانوا فيها بزاف فنانين، بلال كانت en plein air. المشكل انهم ما كانوش ينتظروا واحد ال public كبير. باش نقول لهم شكرا للامن كامل ديال المغرب، لان الحمد لله، كيقوموا صراحة بمجهودات. كيتعبوا يعني باش نلقاو الراحة ديال لق فيها. voilà، وحتى الاغنية ديال لك قلبي كانت عندي موجودة في الخزانة هذه 6 سنين ملي عند سي خدمتها. عبد القادر، ياك؟ سي عبد ولد الصحراء والجمل والسقية الحمراء والنخل، لك عمري، لك روحي وحياتي. معاكي مسك الليالي، قصة طويلة شغلة لي بالي. بغيت نشكر كل واحد بارك لي عيد الميلاد، لان صراحة جاوني les messages بزاف، حاولت نجاوب على شنو قد. ان اي فنان سافر بلده، فاحنا نحاولوا نمثلوا الثقافة ديالنا خارج المغرب، ونحاولوا نجذبوا ناس اخرين اللي بعاد على الثقافة ديالنا ونحاولوا نعرفوهم بها. عندي plaisir ديالي هكا ما نغني بزاف اللغات اللي اسبانيوليه، l'anglais، français، هنديه، التركيه، العربيه. عندها ضريبه اللي يدفعها الفنان، اي فنان يدفع واحد الضريبة ديال الشهرة ديالو. بكري خصك ديك التشويكه والشعر خصها تجيب بلاصتها، وخصني ننقاد وخصني نرازي اللحيه. انا كتغني في ال NBA، هذه ما تعطاتش لاي واحد. انا نظن هذه فرصة ديال العمر اللي كتجي مرة في العمر، هذه بحال عندي un caractère qui est très fort، donc le caractère ديالي très fort، quand je décide شي حاجة راه ما نرجعش. On est en train de travailler، ولا on est en train de donner une très bonne image على l'artiste marocain. الحمد لله، et ça prouve que l'année passée، الحمد لله، on a fait un grand succès. Et بالنسبة للكليب ديال الموجة، donc الحمد لله، elle a eu son succès. سمير سعيد، الديفا ديالي انا اللي كنعتز بها بزاف وعزيزه عليا بزاف وكنحييها بزاف منا. غادي تشوفوا ان شاء الله طريقه العمل ديالنا والتحضيرات في الاستوديو، كذلك غتشوفوا. كنبارك الامازيغ ديال المغرب او خارج ارض المغرب. Les jeux vidéo، الفيفا، نبغي نلعب الكره في بلاي ستيشن، عندي اصدقاء ديالي يجيو عندي للدار.